لي glucides membraneurs. اليوم راح نتعرفوا على لي glucides membraneurs ou bien le cell count ou bien le glycocalyx. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم في لاشان ديالي بيولوجي افيك ليلى. توجور انا في الموديول بيولوجي سيلولير بارتي نيميرو 2 اللي هي لا ممبران بلازميك، شابيتر نيميرو 5 اللي هي لي غلوسيد ممبرانير. تعرفنا في الفيديوهات السابقة على لي ليبيد ممبرانير، تعرفنا على لي بروتين ممبرانير، واليوم راح نتعرفوا بإذن الله على لي غلوسيد ممبرانير. Le plan de travail, راح نتعرفوا على la définition des glucides membranaires, B structure du glucide membranaire, C constituant de sel count. les من بين هذه لي constituants de sel count اللي راح نتعرفوا على les glycoprotéines, les glycolipides et protéoglycanes. Et enfin راح نتعرفوا على fonction du sel count. D'accord. Bon, راح نبداو ببتيت introduction. Les membranes plasmiques des cellules eucaryotes renferment aussi des glucides suivant l'espace et le type de cellule. Les glucides représentent 2 à 10% du poids de la membrane plasmique. D'accord. يعني هذو les membranes plasmiques des cellules eucaryotes يعني تاع الخلية حقيقية النواة renferment aussi des glucides يعني عندهم بيغلوسيد يعني عندهم سكريات. يعني le mot exact يعني en arabe اللي هي الكربوهيدرات. D'accord. Suivant l'espace et le type de cellule, c'est-à-dire على حسب l'espace يعني المساحة المخصص لهذو لي غلوسيد ممبرانير ou bien le type de cellule يعني على حسب النوع تاع الخلية. D'accord. Les glucides représentent 2 à 10% de poids de la membrane plasmique, c'est-à-dire النسب تاع السكريات اللي تكون يعني في la membrane plasmique تكون يعني البورسنتاج تاعهم قليل، هي من 2 حتى 10%. ها هي الجلوسيد هي النسبة القليلة كاع في لا ستركتور تاع la membrane plasmique بارابور لي ليبيد ممبرانير اي لي بروتين ممبرانير. من بيناتهم عندنا غليكوليبيد اللي هما 7%، غليكوبروتين 93% دي غليكوبروتين. داكوغ. وين راهم هذو لي غلوسيد اللي هما هذو اللي راهم اون فيغ، هذو هما لي غلوسيد ولا دي سكر مرتبطين مع سواء مع لي بروتين سواء مع لي ليبيد. داكوغ. ديفينيسيون دي غلوسيد ممبرانير. لي غلوسيد ممبرانير سون دي غلوسيد راميفي. جمعناها دي غلوسيد راميفي يعني هي سكريات متفرعة فورمي باغ موا دو 15 مونومير، يعني تشكل لنا على الاقل من 15 مونومير. D'accord. Les résidus glucidiques dans la membrane plasmique, c'est-à-dire les glucides qui يكونوا في la membrane plasmique sont toujours situés sur le verso extracellaire, c'est-à-dire دائما متواجدين الجهة الخارجية تاع la membrane plasmique. Ils constituent le cell count يعني هذو les glucides qui يكونوا متواجدين من جهة يعني الطبقة الخارجية تاع la membrane plasmique يكونون le cell count, une partie essentielle de la membrane يعني هي جزء مهم في la membrane plasmique. D'accord. نروحو localisation. Les résidus oxidiques des glycolipides et des glycoprotéines membranaires sont toujours localisés sur la face extracellulaire des membranes où ils constituent le cell count au glycocalyx. Bon. هنايا نهار الاول قلنا بلي هذو السكريات متواجدين من جهه يعني الطبقه الخارجيه تاع la membrane plasmique كي يكونوا مرتبطين كذلك من جهه لي بروتين مع لي ليبيد دائما يرتبطوا من جهه الخارجيه تاع لا ممبران بلازميك، جامي لا يرتبطوا من جهه لو سيتوبلازم. داكوغ. يعني هذو السكريات ما يرتبطوش من جهه لو سيتوبلازم ولا السيتوزول تاع الخليه، يرتبطوا من جهه الخارجيه تاع لا ممبران بلازميك وهما اللي يكونوا لنا لو سيل كوت او بيا لو غليكوكاليكس. فيغور موديل موليكولير دو غليكوكاليكس اللي هو الشكل النموذجي الجزيئي دو غليكوكاليكس. لي شين دو سكر سون ريبريزونت اون فير، سيتادير هذو لي شين دو سكر راهم اون فير يعني باللون الاخضر. لي او بروتين ترانسممبرانير يعني يرتبطوا مع لي بروتين اللي يخترقون طبقتي الفوسفوليبيد اون روج اللي راهم باللون الاحمر. داكوغ. ستركتور دي غلوسيد ممبرانير يعني نروحوا نشوفوا ستركتور يعني التركيبه تاعهم كيف يكونوا تحت لا ميكروسكوبي. داكوغ. Il y forme de fins filaments ramifiés, c'est-à-dire تشكلوا de fins يعني حاجة رقيقة، filaments يعني خيوط ramifiés متفرعة plus ou moins serrés à disposition perpendiculaire في externe de la membrane plasmique, c'est-à-dire la disposition تاعها يعني التمركز تاعها يكون يعني بشكل عمودي perpendiculaire وفي externe يعني من جهة الطبقة الخارجية تاع la membrane plasmique. D'accord. Il constitue un filtrage filamentaire ou fibrillaire situé dans la partie plus externe de la membrane plasmique de toutes les cellules eucaryotes. C'est-à-dire كون لنا خيوط
ولا الياف اللي تكون من جهه لا بارتي اكسترن تاع لا ممبران بلازميك عند كاع لا سيلول اوكاريوت، يعني عند كاع الخلايا حقيقيه النواه. بون سو ريفيتمون اي نومي مونتوسيلير، سيتادير كي يصراولنا هذو يعني هذو الخيوط نسموهم مونتوسيلير او سيل كوت او بيا غليكوغاليكس، اللي نقدروا نسموهم انفلوب دو سكر، يعني الخليه عندها انفلوب دو سكر ولا غلاف من السكريات. داكوغ. coupe de microscopie électronique montre quelques exemples de montocellulaires ou bien glycocalyx. Par exemple, عندنا هنايا A وهنايا D. عندنا هنايا A cellule endothéliale avec un fin feuilletage extracellulaire, c'est-à-dire هنايا le glycocalyx راه fin، يعني ماهوش كبير. شوفوا يعني هذا هو surface de lymphocyte colorée au rouge de rétinium اللي هي عند الخلايا الليمفاويه لونها بكولور يعني روج. وشافوا بلي كاين هنايا ان غليكوغاليكس، وشوفوا كي راه شغل حامق، يعني راه كبير، يعني لي غليكوغاليكس تاع هذه لا سيلول راه كبير بارابور عند لا سيلول اندوتيليال. داكور. هنا راني حابه نقول لكم عفسه بلي هنايا لي غليكوغاليكس يعني راه يعني يختلف، يعني السمك تاعو راه يختلف من خليه لخليه. داكور. سي كونستيتيون دو سيل كوت. Bon, هنا كي نوصلوا لو constituant de cell count ركزوا معايا bien. La grande majorité des glucides membranaires sont sous forme de glycoprotéines et une petite partie se forme de glycolipides. Au niveau de la membrane, les glucides n'existent pas à l'état libre. D'accord. أغلبية هذو لي glucides membranaires اللي قلنا هما الكربوهيدرات الغشائية ولا السكريات الغشائية se forment على شكل دي glycoprotéines. شا معناها غليكوبروتين؟ هما سكريات يرتبطوا مع البروتينات سموهم غليكوبروتين. داكوغ. اون بوتيت بارتي يعني عندهم ان بارتي كبيره تاع لي غليكوبروتين وعندهم ان بوتيت بارتي يعني بارتي صغيره يعني جزء صغير من دو غليكوليبيد اللي هما يعني لي ليبيد ارتبطوا مع السكريات سميناهم غليكوليبيد. داكوغ. au niveau de la membrane les glucides n'existent pas à l'état libre, c'est-à-dire في la membrane plasmique les glucides jamais يعني جامي اللي يكونوا على ليبر، يعني في حاله حره، يعني يكونوا غير هكاك وصاي. لا دائما توجور يرتبطوا مع سوا مع لي ليبيد سوا مع لي بروتين. داكور. لي غليكوليبيد 7%، لي غليكوبروتين 93%. داكور. يعني شوفوا لا بارتي تاع لي غليكوبروتين راهي كبيره بارابور لا بارتي تاع لي غليكوليبيد. داكور. برومييرمون. دوزيامون بغيت نقول لكم حاجه اخرى باللي هذو لي بورسونتاج ماهوش ثابتين، c'est-à-dire يقدروا سوا لي بورسونتاج تاع لي ليبيد سوا لي بورسونتاج تاع لي بروتين سوا لي بورسونتاج لي غلوسيد. بون يعني يكونوا على حسب نوع الخليه. لي غلوسيد سون دي اوليغوساكاريد هيدروفيل، يعني هذو لي غلوسيد هما دي اوليغوساكاريد. هيدروفيل يعني محبين للماء. هما علاه قالوا لنا بلي لي غلوسيد هما دي اوليغوساكاريد؟ هذو لي غلوسيد فيهم دي كلاسيفيكاسيون، منها مونوساكاريد، ديساكاريد، اوليغوساكاريد وبوليساكاريد. ماشي اي سكر يرتبط مع لي بروتين، لازم يكون نوع من السكريات. من بين هذا النوع تاع السكريات هما لي زوليغوساكاريد. داكوغ. اوليغوساكاريد هو اللي يرتبط مع لي بروتين. داكوغ. فورم دو كورت شين يعني هما يشكلونا يعني سلسله قصيره. لي شين اوليغوساكاريد كي سون اتاشي دو فاسو كوفالون. لي شين يعني مجموعه من تاع لي اوليغوساكاريد يعني يرتبطوا، يعني هذو الاوليغوساكاريد يرتبطوا مع لي ليبيد اللي هما الدهون الغشائيه وبيا مع البروتينات الغشائيه باه يعطونا غليكوبروتين غليكو ليبيد. داكوغ. بون لا بلو غروند بارتي دو لا ماس دو غلوسيد ممبرانير إلي او بروتين. هذه عاودنا قلناها بلي لي غلوسيد عندهم ان غروند بارتي يعني جزء كبير دو لا ماس يعني من الكتله تاع لي غلوسيد ممبرانير اللي نقدروا نقول لهم الكربوهيدرات الغشائيه إلي او بروتين يعني معظمهم يرتبطوا مع لي بروتين. داكوغ. لي بروتين دو سو تيب سون دي غليكوزيلي. داكوغ. يعني هذو البروتينات اللي يرتبطوا مع لي غلوسيد ممبرانير نسموهم غليكوزيلي. يعني علاه نسموهم بروتينات غليكوزيلي؟ باسكو هذو البروتينات تلاصقوا مع لي غلوسيد نسموهم بروتين غليكوزيلي. داكوغ. Ils se répartissent en fonction de la masse relative de ces motifs, c'est-à-dire ينقسموا en fonction يعني على حسب الوظيفة de la masse relative de ces motifs, c'est-à-dire كي نقولوا على حسب الوظيفة de la masse يعني على حسب الكتلة المتواجدة se répartit en deux choses. Premièrement عندنا glycoprotéines, deuxièmement سموهم بروتيوغليكان. البروتينات كي يرتبطوا مع السكريات يعطونا glycoprotéines ويعطونا حاجه واحده اخرى يسموها بروتيوغليكان غليكوبروتين.
les chaînes oligosaccharides qui sont attachées aux acides aminés dans les chaînes polypeptidiques des protéines intramembranaires. D'accord. Bon, les chaînes oligosaccharides يعني السكريات يرتبطوا مع لي زازيد اميني. شتاهم لي زازيد اميني؟ اللي هما الاحماض الامينيه. هذو الاحماض الامينيه من يكونوا في لي شين بوليبيبتيديك اللي هي متعدد البيبتيد. هذا المتعدد البيبتيد وين يكون يعني داخل في لا ستركتور تاع البروتين. يعني هذا اوليغوساكاريد يرتبط مع لي زازيد اميني، وهذو البروتينات يكونوا انتراممبرانير، يعني هذو البروتينات يكونوا متخابرسين لا بيكوش ليبيديك. داكور. Elle peut se faire de deux manières différentes. يعني يتم ذلك بطريقتين مختلفتين. D'accord. Elle soit au glycosidique soit anaglycosidique. يعني اشتهي au glycosidique و anaglycosidique اللي هما روابط سكرية. D'accord. La liaison au glycosidique correspond à une liaison à l'atome d'oxygène de la chaîne latérale de la sérine ou de la thyrionine. يعني هي هذه اشتهي au glycosidique هي عبارة لا ليزو اللي هي رابطة لذرة الأكسجين دو لا شان لاتيرال اللي هي السلسلة الجانبية دو لا سيرين أو بيان دو لا تيريونين. لا ليزو أنغليكوزيديك correspond à une liaison à l'atome d'azote de la fonction amide de la chaîne latérale de l'asparagine. كيف تتكون هذه لا ليزو أنغليكوزيديك؟ هي جايه يعني من ذره الازوت دو لا فونكسيون اميد اللي هي يعني الحمض الاميني عنده وظيفه الاميد دو لا شان لاتيرال دو لاسباراجين، يعني في الحمض الاميني اللي هو لاسباراجين. كاين عندنا انواع من الاحماض الامينيه. داكوغ. تجي هنايا لا فوتو لو تيب دو ليزون كي اوني دو سكر ا اون شين بوليبيبتيديك لا liso-glycosidique entre la sérine ou de la thyrionine et la N-acétylgalactosamine. هو عبارة عن N-acétylgalactosamine. هنايا عندنا سواء يكون عندنا الحمض الأميني السيرين وبيا الحمض الأميني تيريونين ارتبط هنا مع هذا، يعني هذه داخله في لاشان تاع اوليغوساكاريد. داكور. هنايا عندنا لاشان لاتيرال اللي هي السلسله الجانبيه تاع لا سيرين وبيا لا تيريونين يرتبط هنا مع هذا السكر، يكونوا لنا لا ليزو اوغليكوزيديك اللي هي هنا. هذو سي لو ميم مي يعني يقدروا يبدلوا لكم غير في الشكل. داكور. لا ليزو انغليكوزيديك كيفاه جات هذه لا ليزو انغليكوزيديك؟ لو تيب دو ليزون كي اوني دي سكر ا اون شين بوليبيبتيديك، سيتادير هنايا هذه لا ليزون عندنا ان سكر اللي هو هذا يرتبط مع ان شين بوليبيبتيديك. لا ليزو انغليكوزيديك تكون بين اسيد اميني اونتر لاسباراجين اللي هو هذا اسيد اميني لاسباراجين الى ان اسيتيل جلوكوزامين. داكور. هنايا هذا ان اسيتيل جلوكوزامين اللي هو عباره عن سكر، وهنايا يكون عندنا لاشان لاتيرال تاع لاسباراجين ويجي هنايا ويرتبط ويديروا لنا لا ليزو انغليكوزيديك. هذه للتوضيح فقط. جبت لكم فانشيمه اخرى هي نفسها تاع لا ليزو انغليكوزيديك. هنايا ان شان بوليبيبتيديك. داكور. اللي هو غليكوبروتين افيك سون اوليغوساكاريد ماتور. بون هذه ان شان بوليبيبتيديك ترتبط مع الان اسيتيل جليكوزامين. هما هذو عبارة عن مجموعة من السكريات المختلفة. يعني مي حبيت نقول لكم حاجة باللي لاشين اوليغوساكاريد دايما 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 تكمل بالان اسيتيل نورامينيك اللي هو هذا اللي هو يجي من اسيد سياليك. داكور. شيما دو سيكونس بروتيك او غليكوزيلي اي ان غليكوزيلي، هذا ان بروتين وهذا ان بروتين وراه مرتبطين يعني السكريات مع البروتينات. نعطيكم ان ريزومي باللي هذو لي غليكوبروتين كي يرتبطوا، يعني هذو لي غليكوبروتين كيف يتشكلون لنا بروتين بلس سكر، مي عندهم دو لي ليزو. يعني باه يرتبط هذاك البروتين مع السكر لازم تكون عندهم لا ليزو او غليكوزيديك ولا ليزو انغليكوزيديك. هذا مكان. داكوغ. هذو غير شرحه وراني نشرح لكم كيفاه تلاصق يعني البروتين مع لي شين اوليغوساكاريد. داكوغ. دو glycolipides les oligosaccharidiques des glycolipides de la membrane plasmique des hématies définis sur le groupe sanguin A, B, AB, O des individus. عندنا هذو لي شين اوليغوساكاريد كي يرتبطوا مع لي ليبيد عطاونا لي جروب سانغان اللي هي الفصائل الدمويه اللي هي A و B و AB وال O. هما مجموعه من السكريات يعني يرتبطوا مع لي ليبيد يعطونا انتيجين O, انتيجين A, انتيجين B. Les antigènes du groupe sanguin. D'accord. Protéoglycane. Un protéoglycane possède une molécule protéique axiale à laquelle sont branchées des chaînes de glycosaminoglycane. Bon. Un protéoglycane هو يعني possède يعني هذا protéoglycane يمتلك une
molécule protéique اللي هو جزيء بروتيني محوري على lequel sont branchés des chaînes de glycosaminoglycan. هذا البروتيوغليكان هو عبارة عن ماذا؟ هو عبارة عن يعني بروتين التصق فيه السكريات سميناه بروتيوغليكان. داكور. على lequel sont branchés des chaînes de glycosaminoglycan. يعني هذا بروتيوغليكان يعني عبارة عن بروتين يعني برانشي يعني ترتبط فيه دي شان يعني سلاسل تاع لي غليكوزامينوغليكان. داكوغ. لي بروتيوغليكان نقدروا نسموهم بروتيوغليكان كما نقدروا نسموهم ميكوبروتيين. consiste en une longue chaîne polysaccharidique non ramifiée. يعني هذو بروتيوغليكان هما عبارة عن لونغ شان يعني سلسلة طويلة من ان بوليساكاريد نون راميفي اللي هي غير متفرعة. داكوغ. يعني هنايا باه يتكون لنا ان بروتيوغليكان يعني هو يعني بروتين تلاصقوا فيه ان شان بوليساكاريد ماشي ان شان اوليكوساكاريد نو هي عباره عن شان بوليساكاريد. انا جايين نزيدو نفهموها. داكور. هذو لي بروتيوغليكان دو سيكريسيون كومبوزو لا ماتريس اكستراسيلولار اللي نصبوها عند التيسي كونجكتيف و تيسي كارتيلاج. داكور. هما اللي يكونوا لنا لا ماتريس اكستراسيلولار يعني اللي هي المصفوفة تكون خارج الخلية ونصيبوها في لو تيسو كيما لو تيسو كونجكتيف اللي هو النسيج الضام وبيا لو تيسو كارتيلاج اللي هو النسيج الغضاريف. حنايا قلنا باللي لي غليكوبروتين يتكونوا من انشان اوليكوساكاريد مي بروتيوغليكان يتكونوا من انشان بوليساكاريد. يعني هادو لي بوليساكاريد النوع تاعهم اللي يكون داخل في لا ستركتور تاع لي بروتيوغليكان يكون من نوع تاع ايتيروبوليساكاريد اللي نسموهم ايتيروبوليوزيد كذلك. وهما هذو ايتيروبوليساكاريد اللي يعطينا لي شان غليكوزامينوغليكان ou bien نسموهم protéoglykans. Anciennement كانوا يسموهم mycopolysaccharides. D'accord. La différence entre glycoprotéines et protéoglycans. D'accord. Les glycoprotéines et les protéoglycans sont deux types de molécules qui contiennent à la fois protéines et glucides unités. C'est-à-dire هما في زوج سواء les glycoprotéines مع les protéoglycans يتكونوا يعني من بروتينات بلس unité du sucre. يعني يتكونوا بروتين بلس سكر في زوج كي glycoprotéine كي protéoglycan. Bon, la principale différence entre le protéoglycan et la glycoprotéine est le type de glucide attaché à la protéine. C'est-à-dire la différence الكبير هنايا وراه هو يعني نوع السكر اللي يكون مرتبط مع البروتين. داكور. يعني نوع السكر هو اللي يحدد لنا سواء يكون عندنا glycoprotéine سواء يكون عندنا protéoglycan. داكور. l'emplacement et la fonction c'est-à-dire l'emplacement اللي هو الموقع وين يكون لاصق يعني هذا السكر مع البروتين و la fonction الوظيفة اللي يتطلبها ولا اللي تطلبها الخلية. داكور. انا درت لكم مخطط بتفهموا بيان. عندنا glycoprotéine وعندنا protéoglycan هما في زوج عبارة عن بروتين رابط معهم سكر. داكور. هنايا glycoprotéine يرتبط معهم ان شان اوليكوساكاريد. بون دائما نعاود نقول لكم بلي هذو سكريات فيهم انواع. كاين نوع مونوساكاريد ديساكاريد اوليغوساكاريد اللي هو داخل في الجزيئات تاع الجليكوبروتين والنوع تاع بوليساكاريد داخل في الجزيئات تاع بروتيوغليكان. داكور. بون هذو غليكوبروتين يرتبطوا مع انشان اوليغوساكاريد. داكور. هذه انشان اوليغوساكاريد تكون انشان كورت c'est-à-dire شان قصيره وتكون غاميفي اللي هي متفرعه. داكور. كي نروحوا البروتيوغليكان تكون النوع تاع السكر هو انشان بوليساكاريديك. كي يكون عندنا انشان بوليساكاريديك يكون عندهم ان لونغ شان يعني سلسله طويله نو راميفي غير متفرعه. يعني كي يلتصقوا لي شان اوليغوساكاريد مع البروتينات يعطونا غليكوبروتين كي يرتبطوا انشان بوليساكاريد مع البروتينات يعطونا بروتيوغليكان. enfin روحوا لا فونكسيون دو سيل كوت وظيفه تاع لي غلوسيد ممبرانير بروتيكسيون دو لا ممبران بلازميك اللي هي حمايه الغشاء سيتوبلازمي. شارج سيلولير دو سيرفاس يعني اللي هي شحن الخلايا السطحيه. فينومين دو ريكونيسونس اللي هي ظاهره التعارف كيما لو كومبلكس ماجور دو هيستوكومباتيبيليتي او بيا سي ام اتش مجمع التوافق النسيجي الرئيسي. لي جروب سونغال اللي هما الفصائل الدمويه. عندنا اكتيفيتي انزيماتيك دو سيل كوت اللي هي الانشطه الانزيميه لغطاء الخليه. اديزيفيتي اللي هي الالتصاق. شنو معناها الالتصاق؟ باغ اكزومبل عند لي سيلول نيرفو
d'accord, ويكون عند باغ اكزومبل عند لي سيول هيباتيك. سي انفورماسيون سيانتيفيك بازي سور ريفيرونس بيبليوغرافي، يعني هادو هما لي ريفيرونس اللي جبت لكم منهم. ما تنساوش تشتركوا في قناتي بيولوجي افيك ليلى، واذا عجبكم هذا الفيديو ديروا لي جيم، واذا عندكم اسئله كتبوها لي في لي كومونتير، ونقول لكم بقاو على خير وفي امان الله، وتهلاو في روحكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.